مفيش حاجة معينة ممكن نبقى نتكلم فيها الأيام دي في الكورة. الكورة واقفة والدنيا مش لذيذة يعني. احنا شغفنا عن الكورة ومحبتنا في الكورة والزمالك هو اللي بيحركنا وشغفنا للزمالك هو اللي بيخلينا نكمل ونتابع. الكورة في مصر مش لذيذة، الكورة في مصر سخيفة، الكورة في مصر موجهة. ممكن اكون انا عامل الفيديو، انا مش عارف انا عايز اقول ايه بالظبط، يعني ما عنديش موضوع معين اتكلم فيه، لكن حقيقي الواحد فقد الشغف للكرة في مصر. محتاجين يبقى في تنافس، محتاجين يبقى في عدل، محتاجين يبقى في مفيش توجهات، محتاجين الكرة تبعد عن السياسة. عشان لو هنشوفها حلو، لو عايزين نشوف الكرة حلو او يحصل تطور عندنا في الكورة، لازم الكرة تبعد عن السياسة. الكرة في العالم كله ليها ربط بالسياسة. انا مش انا طبعا اكيد مش هطلب حاجة مجنونة، يعني عمرها ما هتحصل. لكن احنا الموضوع هنا عندنا مش الكورة مربوطة بالسياسة، هي الكورة ممحية، ملهاش أدنى علاقة بالكورة أصلا، هي سياسة فقط. فتوجيه و مفيش حاجة، يعني تحس إن هي كل حاجة دمها تقيل. الكورة دمها تقيل، تحس إن كده في جو عام من الخنقة عند الناس. حتى الأهلاوي اللي هو مستفاد بتوجه الدولة لمساعدته، وانه ياخد بطولات، وانه ما ينفعش يخسر، وان نغير له لوايح، الاهلاوي نفسه بقى اتخنق. بس الاهلاوي المدرك، الاهلاوي اللي اصلا عنده عقليه يعني، بقى فاهم، وبقى نفسه تحسه تقل واتخنق وما بقاش قادر يكمل حتى معاهم المسرحيه. سيبك من الاهلاوي المغيب، او من الاهلاوي المستفاد، او مثلا من الاهلاوي اللي هو يا عيني لسه مشجع امبارح، او من الناس اللي هي اصلا عقليتها محدوده. احنا بنتكلم على اللي مدرك ان الاهلي او السياسه او الكوره في مصر عامه مسيسه، مش اللي هي رياضه حقيقي ويلا نتنافس ومين الاحسن ومين الاوحش والحلو يكسب والوحش يخسر، وانا النهارده وحش اخسر انت حلو تكسب. خلوك فاقد الشغف، مش طايق تتفرج على الكوره، خلوك ما بقاش عندك روح تعمل حاجه، تتكلم في الكوره. حتى لما بقيت تقعد تتكلم في الكوره انت مش يا عم تعالى نتكلم في الطماطم يا عم. خلاص الكوره بقت سخيفه في مصر. تلات ارباع مشجعين الكوره المحليين بقى النهارده بيتابع فرق اوروبيه وفرق كوره في اوروبا لجوده المنتج، وان انت حقيقي مش كومبارس، مش مشغلك كومبارس، هو في منتج حقيقي انت بتتفرج عليه ففي شغف. الموضوع يا جماعه بقى سخيف، الواحد اتخنق، الكوره واقفه، فالواحد والله العظيم بقى مبسوط ان الكوره في مصر واقفه.